السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد، موضوع حلقة جديد، حل مشكلة الغثيان أثناء السفر. عندنا مشكلة تصير أثناء السفر اللي هي الغثيان أو التقيؤ، يعني كنت تمشي تسافر بسيارة منطقة بعيدة، أكو بعض الناس يصير عندهم غثيان أو تقيؤ لعبان نفس بالسيارة، ما يقدر يكمل المسافة، أما بالطائرة بالقطار بالسيارة أي شيء. طبعا اكو حالات انت لازم قبل السفر تتجنبها، واكو لا اثناء السفر لازم تسويها. نجي نشرحهن واحده واحده. عندنا اول حاله يقول لا تجلس خلف السائق عكس السير، يعني اذا السياره سائق يمشي انت من تقعد ما يصير تقعد بالاتجاه المعاكس والسياره تمشي. ليش؟ لان يصير عندك بالاذن والعيون خربطه، هي هاي الحاله تسببها هي خربطه بالحواس الخمسه، فلذلك راح يصير عندك هاي الحالة مال الغثيان، وخصوصا يعني من حركة السير فصير عندك هاي الحالة. ثانيا لا تقرأ أثناء السير، إذا أنت من هذا النوع أكو طبعا مو كل الناس تصير بها الحالات، يعني أنا قسم من عندهم، فهذا اللي يدري بنفسه أنه هيك يصير عنده الحالة يفضل أنه ما يقرأ لا موبايل لا جريدة لا مجلة أي شيء بيدك، لازم أنت ما تقرأ أثناء السير، لأن التركيز يغير الحالة عندك ويصير عندك تغيير بالحواس الخمسة، وأيضا يسبب لك مشكلة الغثيان والتقيؤ والعبان. ثلاثة عندنا لازم تلبس حزام الأمان للثبات، يعني من تلبس حزام الأمان راح يثبت صدرك وجسمك وين على الكرسي، فما يصير عندك حركة ارتدادية حتى تسبب عندك هاي الحالة مال الغثيان، فثبتها يكون أفضل، هو للأمان وهي أفضل. يقول البس كمام لتجنب رائحة البنزين. أكثر الناس يصير عندها من تشتم ريحة البنزين، يصير عنده أكو ريحة غاز أكو بنزين، فأكثر السيارات هي بنزين، يعني بس اللوريات كلش كبار يصير غاز، أو ذن اللي جنس هاي ما أعرف كلهم بنزين. على كل حال فتلبس كمام إذا أنت من هذا النوع من الحساس، يعني إذا أنت تحس نفسك من تشتم ريحة البنزين، فأول ما تصعد إذا شفت السيارة بها ريحة بنزين يفضل ان تلبس الكمام. هاي بس من تطلع مناطق بعيده، يعني اذا قريبه مثلا 10 كيلوات 5 كيلوات ما يحتاج هاي المعلومات اللي يسويها. يقول النظر الى النوافذ او للامام، يعني انت اذا تمشي يفضل انه تباوع من النوافذ حتى شنو تركيزك يكون ما مستقر على السياره، او اذا انت جالس يم السائق بالامام باوع على الطريق هم يكون افضل لك. ليش؟ حتى التوازن مالتك تسيطر عليه. زين، عندنا اخذ علاج قبل السفر بساعة، لازم اكو حب اسمه بي 6، هذا لازم تاخذه قبل العلاج، العفو قبل السفر بساعة تاخذه حتى يشتغل. من السافر راح هاي الحالة تفيدك. اكو بيهم ياخذون ستايجيرون، اكو ياخذ ستيمتين، اكو ياخذ بي 6، هو الافضل بي 6 يشتغل على هاي الحالة. سابعا ثبت يديك على المقاعد للتجنب وقوف المفاجئ، يعني من دائما انت اذا اكو مثلا تحس راح تصير قدامك مطبه او شيء، يفضل انه تكون انت مخلي ايدك على الكرسي اللي امامك، بحيث حتى من يلزم بريك انت ما جسمك ما يهتز، لان هاي الهزه تسبب الدوخه عندك، تحس دماغك يريد يطلع ويرجع. زين، هاي اللي يسببها عندك هي، فانت راسا خلي ايدك حتى تبقى انت مثبت جسمك على الكشن وراك ومثبت لان تعبر المطب او شيء، راح تخلص من هاي الحاله. هاي الحاله وارده عند كل انسان، واكو عندهم متجاوزيها يعني من صغرهم عندهم هاي الحاله طبيعيه ماشيين بها يعني. وبعد حتى حاله يقول لك ايضا يفضل انه ما تنام بالسياره. ما تنام بالسياره ليش؟ يعني عدم النوم في السياره، خلينا نكتبها لو وصلنا 7 8، النوم اثناء السير. زين، ليش؟ انت اذا نايم سياره لا سمح الله تنقلب تحترق يضرب بريك مفاجئ وتلطم بجامه او فشي، بس اذا انت قاعد منتبه للسير، منتبه للسائق خاف ينام اذا انت يمه، مشغل الناس اللي يمك تحكي وياهم، مثلا الطريق دائما تصير به حالات يعني ما تعرفها انت مفاجات، فهذه الحاله لازم عدم النوم اثناء السير، هاي يعني حاله من عندهن لازم انت تنتبه لها.
لهنا وانهياكم الحلقة، وان شاء الله التقيكم حلقة ثانية. ولا تنسونا بالاشتراك واللايك بالقناة وفعلوا علامة الجرس. واللي يحب الفيديوهات السابقة انه يشوفها يضغط على الاسم، يعني من تطلع لك القناة يضغط على اسم احمد الكربلائي، زين راح تطلع له الفيديوهات مالتي كلها. يضغط على التحميلات، الشائعة التحميلات يضغط يطلع له كل الفيديوهات الموجودة، لان انا منزل تقريبا ما يقارب ال 200 فيديو، فكل به المواضيع يفيدكم. لهنا ونهاكم الحلقة، وان شاء الله التقيكم حلقة ثانية، ومع السلامة.